ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا. كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم بسم الله الرحمن الرحيم. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا. كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين
تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. ما شاء الله. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الحمد لله. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا كتاب أحكمت آياته كتاب أحكمت آياته كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير وهو خير الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير سبحان الله. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير صدق الله